السلام عليكم. راح نشرح طريقة تنظيف حساس الماب سنسر بسيارات البريليانس V5 وين مكانه وطريقة فتحه. أعراض تلف حساس الماب سنسر هو عندك تذبذب بالRPM، ضعف بالعزم، صرف بالوقود، يصير عندك دخان اسود يطلع من العادة. اسباب وحلول المشاكل الحساس، يعني اكثر المشاكل هي تصير اتساخ الحساس، يتوسخ، يصير بوساخ. اضافة كل هذا يعني راح اذا بي عطل راح يشتغل عندك التشيك انجن بالدشبول السيارة، وممكن نفحصه بالكمبيوتر او بفيش الفحص العادية والمحترفة. راح يشخص عندنا العطل، ومن خلال تشخيص العطل راح نعرف عطل الحساس. تابع الفيديو طريقة تنظيف الحساس وطريقة فتحه.